الدراري، بالنسبة من داخلها كيفاش كتجي، ها انتم هذه البلاصة فين ينعس الكلب. ها non ماكس، اجي من اجي من اجي من اجي، دور دور، اجي، دخل دخل دخل. ها انتم، دخل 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 دخل. لا، سير بلاصتك ليه. Assez assez، très bien. ها انتم دابا الكلب معايا هنايا الدراري. ما علينا، هي كيفاش كتجي من هنايا، كتشوف شكون على برا. الشتا طيح ما دي موراها والو. انا غادي نوريكم كيفاش كتسد دابا. ها كيفاش كتسد، شفتوها؟ دابا سديتها، مسدوده، يعني هذيك برا ما بغيتش نبلعها، صافي، غير هذه من الداخل. ها نتوما، خصها جوج يدين، فهمتو؟ حيت دابا غنوضو الدراري، غادي نديرو الدكاله تاعي حيت الوقت ما مسعفناش، لذلك بلا ما نضيعو الوقت شلك. ها هي شديتها بحال هذه باش ما كنلاقمناش، وهذا كيجي من تحت الدراري. دابا انا غير ديبانيت. المهم لا عند الجيوب الروينه البلباله، هادشي هذا والله العظيم الا خصو الوقت، دير الوقت الدراري، الصراحة خصو نهار كامل، فهمتوا البلان؟ نعرف غير تكون حتى الاخرى تهرسات ترون هادشي، البيض مشاه، هانتوما كتشوفوا، شفتوا؟ هادشي خصو يكون عندك الطوموبيل ولا الموتور. هذا باش انا غادي نوقف هاد المحتوى ديال نمشي مسافة طويلة وكنهز الثقل، لذلك هادشي ما غيزبطليش، فهمتوا؟ الثقال، محتوى فيه التمارة، فيه العذاب، ماشي الرياضة. دابا انا ماشي كنديرو الرياضة، انا كنديرو العذاب، والله الا العذاب المبين. لذلك الدراري غادي نحبس هاد المحتوى حتى ندبر شي موطور نبقى ندير كيما كان كيدير بالرجوله، فهمت؟ كدير ال bagage ديالك كلشي الموطور، كتمشي مرتاح. النهار اللي كتوصل لك البلاصة كتفلوغي هاني ومرتاح. تمارة الصبر، المحتوى ديالي صعيب وما يقدرش يديرو شي واحد. الصراحة معظم اليوتيوبرز يستعملوا السيارة ولا الموتور، وسيلة تنقل. أنا لا، هادشي اللي كاين الدراري. أنا حطيتو الدراري في الخيمة، حتى الفاخر هنا جبتو معايا باش غادي نشويو الشوايه. ها هي الدراري، عندي هاد الكلب باسل كيمشي كيشمشم لي. دابا هذا غنلغاه حيت الحاجة إلا حداها الكلب ماشي هي لقيت، صافي راه فيروس، واخا كان فاكسير الدواء ديالو، ولكن يا خير من العلاج. ياك الدراري، زفرتها شمختها، المهم كل منطقة وشني كتقول كل فهمتوا الدراري. المهم شمخنا العافية، المشحم ديالنا ديال الفاخر هو واجد، نخليوه يوجد، حنا نمشيو نقادو المسائل ديالنا، نغسلو يدينا بعدا. الدراري حتى شي مرة غادي نعاود شي رحلة وغادي ندير فيها الطاجين وداك الشيء، المهم كل نهار شنو نديرو دابا. المهم واخا نسينا مطيشة ماشي مشكل، والله الا خليتها موجدة في الميكة مقادة تقريبا شي 2 كيلو. وفين دابا عاد جيت كنقلب عليها ما جبرتهاش، رغم انني جبت الزيت، جبت هذه عامرة مخلط فيها التوابل، الملح، الكمون، معدنوس، القزبور، المهم جميع العطور جبتهم، الزيت مخلط، ولكن الغالب الله. شت non، هذه طاسة فيها اللحم مشرملة غنديرها في الشواية. هما الدراري شرملتها في الدار، الدراري مشرملة. دابا غادي نحطوها على النار، والكليب ديالنا هو جا طاطب ونعطي لك الرجيله ديالو. دابا هاد الرجيله هو غادي ياكلها ان شاء الله. غادي نجيب السلوفان الدراري، غادي نحفر الحفرة، ولكن حتى شي مرة غادي نديروها ان شاء الله. غادي نحفر الحفرة نغلوي فيها السلوفان، وغادي نجيب واحد الدجاجة ونجيبو الحوت شوية، داكشي غيطلع ناضي. وغادي نجيب كري، فهمتو؟ ما غنجيب معايا لا خيمة ولا هم يحزنون، داكشي solamente. دابا ال vlog ديال الخيمة بوحدو، المرة الاخرى باش كيكفينا الوقت كنزربو دغيا، فهمت؟ حيت كنمشي مسافة طويلة، بحال دابا هاد البلاصة هادي راه بعيدة على شايف. يا ربي ما تكونش هذا مقطع، نعطي للكلب يشرب نعتقوه مسكين. شوفوا السروال، شوف ما عندنا ما نديرو. المهم غادي تضيع لنا الماء، غنزدقو لها انا لا انت. حيت الا حرم لي الماء الدراري راه صافي، انا عطشان خصنا نشرب. ويا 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 اللحم كتطاكس دغيا. اجي هنا اجي هنا اجي زيد شرب. وانتم الدراري شتك تحرقات. شرب راسك. إطلالة جميلة الدراري، هاد البلاصة كتعجبني بزاف حيت تشوفوها نتوما، شوفوا على منظر، شوفوا على سحر الطبيعة. الشمس كيبان شي الكلب مزيان. سمع شي صوت ديال الرعيان تحت. وخالد تشينو انت شتي شي، شوف فين زاد. الا فلتي فين يبان الاطلس وفين يبان يملشين وفين يبان. اي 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 الكلب وكتشدو الدجاج. هانتوما شوف شوف، ولا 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 ولا، الله أكبر كبير والحمد لله كثير. كنلعبوا على طريق الموت، على شفا حفرة من النار. أختي وداعا أيتها الحياة. ماشي تفعل ليا تفعل ليا، جيبني لتحت. لكن شوفوا الشوايه كيفاش تحرقت الشياك. نزيدو لها واحد شوية ونطفيو على البوطه، حيت دابا غتولي 50 درهم. اش من 50 درهم؟ 100 درهم. دابا راه دايرة 50 درهم ياك. داك البلاصة هذيك خطيرة الدراري، ما ديروش بحالي وما تقلدونيش، راه انا كنت كنجري طرف طرف. السميله عندي فازقه، الا فلتي غتجي لتحت تقريبا واحد 300 متر ديال العلو. دابا البطاطا ديالنا هي وجدات. كليب كيستنى نعطيلو يتغدى حيت باقي ما مغديانش. يلا فطرنا وطلعنا للجبل. دابا غادي ندير لها هيدا. ولا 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 فاخر. ولا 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 ولا. كول كول سير ما يضيع داكشي. خارجي ولكن ماشي مشكل. بغيتش نحط على البلاستيك حتى تبرد. عاد غندخلوها، ندخلوها الدراري. بسم الله. ماكس non chut chut non arrête. دابا الدراري غادي نقصيو شوية باش غادي نزيدو بحالنا. نطول plan 14 باش ملي غادي نجمع هادشي عاد داك الساعة نعطيلو يشرب، كنكونو مرتاحين نقادو الشغل ديالنا في خاطرنا. أبوه أبوه كيحظي الدراري ما كانش لك. دابا هانتوما الدراري بحال دابا هادي الا بغيت النعاس كنهبط السلسلة طاق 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 رمي البرج من السمرة وداك الشيء، حيت هذا غير توب كما كنتفلوا ليا الدراري. ها انتم كتشوفوا راه برا، ها ديال برا صفرا. المهم جات لي انا من فرنسا، ولكن ما عرفتش من دولة متصدره حتى من بعد وغادي نصورها حيت ما ركزتش عليها. قال لي مولاها جبتها من فرنسا، فهمتي، درت ليا ال demande من الانترنت. هادشي اللي كاين. ملحة باقي كتفور ياك. يلا دور مليح. ماكس سير حضي ال service هو حضي. هانتوما دير واحد الكيكه ديال هذا الدراري غادي نسالي غادي نرمي. درتي بزاف الدراري. يا سلام والله الدراري اش غنقول لكم، خصكم تكونوا هنايا والصراحة، وكتلاقي الدراري هنايا والله العظيم حتى ياكلوا ويشربوا، الخير موجود هنايا. انا ما نقدرش ناكل هادشي والله العظيم. الا كان ناضيه خصك تكون هنا معايا وتشربها، عاد غادي تعرف واش طلعت زينة ولا ما طلعتش زينة. ماك حنا مخيمين اصاحبي، واش ما تايقش بلا جينا للطبيعة؟ يا سلام. ديروا لها شوية د المليحه باش ما يطلعناش ال tension الدراري. والله العظيم الدراري ننصحكم تشويو اللحم. اللحم في المرقه راه zéro zéro، ماشي هو اصلا كيقولوا هادشي ديال الشوا ما مزيانش ماشي صحي، ولكن على الفاخر، ولكن يستحسن تاكلو هكا مشوي. انا ماشي انانية الدراري. قولوا وكل دوق ودوق. خرج احترم صاحبك. انا قلت لك خصنيش ناكل شي شعره نصدق ندير العملية. Attention. اتاي انت اتاي ما كتشربوش. ايوا البغريره الدراري. الله الله. خصك اللحم ياك المسخ. هادي بحال ما طلع ما طابتش مزيان. لا لا طايبه. وكنت شديت الشحمه فيها مشحمه. ما قادش نهضر. المهم قبلوا علينا وصافي. وسمحوا لي الدراري كنشهيكم. اللحم شوية الدراري من فوق الشوايه على النار، يا سلام والله العظيم الا كيجي ناضي. ولكن اللحم شوي ماشي غديرو عادي، خصك دير له الشرموله ديالو، التوابل، العطور، الملح، الكمون، يعني دير لهم جميع القزبور، فهمتو؟ كيجي داكشي يا سلام. انا الكلب ديالي كيتشهى. مازال غادي نجيب واحد الدجاجة، ولكن ماشي الدجاجة ديال الضو، سمحوا لي كنشهيكم والله العظيم. غادي نجيبها بالروك وغنذبحو هنايا في هاد البلاصة، وغادي نحمر مو، وغادي نحفر حفره، وغادي ندير له السلوفان، غيطلع ناضي عاود هذاك ال vlog ما دايرش. والله الا طابت الدراري يعني شوات واعر. كاينش ما كاينش، كتشطرش معاه، ترميلو الدجاجة الرقباق به فيه باش داير باش ماشي، فهمت؟ ضروري الانسان يسمي الله الدراري ملي يجيب ديال الماكلة، باش ربي كيخلف. ها انتم كناكل هادشي كامل. انا الاكثرية كيعجبني نتهلا في هذا، فهمتوا؟ شوفوا هذه الدراري، اسمحوا لي الدراري الا شهيتكم. ال vlog كان هو هذا. دابا الكلب هانتوما كتشوفوا، قال لك الانسان الواحد فاش كتشبع الكريشه كتغني الرويصه. دابا كلا اللحم، كلا اللحم تقريبا ما كليتش انا بزاف، حتى نهوض للدار وغادي نوجد شي طاجين ناضي. دابا هو كيغوت ناشط مع راسو، شرب كلا et cetera. هادو ما غادي ناكلهم مع الطريق. حطيت له البغرير، خبز بالدار هي هذه، ما بغيتش نجيب خبزه كاملة لان التبذير ما مزيانش ولا تسريفو. هادشي اللي كاين. دكا والله العظيم الدراري بالمعقول الا طلعت الناضيه واعرة. واحد الحاجة المهم، الماكلة واخا تكونوا ما كتعرفوش طيبوا في الطبيعة بحال هكا، ما تكونوش كتعرفوا طيبوا الدراري، يعني واخا ما تكونوش كتعرفوا كطيبوا ملي كتاكلوها كيما طيبتوها، الماكلة ديال الطبيعة كتجي يا سلام معتبره. لان علاش؟ لان الجبل سبحان الله داكشي من عند الله. هادشي خصكم تجربوه وانتم ردوا عليا الخبر، كيجي داكشي ناضي يا سلام. كيف ما كتشوفوا الكلب حاس بشي حاجة، شتو حاس يعني بشي واحد، يعني عارفني الا ضرب هنا الخيمة نصبها، كيشوفوا الدخان الطياب وداكشي. دابا هو عساس. هذا باش كنصحكم الدراري. دابا انا الكلب ديالي فاش كنمشي مثلا شي بلاصة بعيدة في الغابة، يقرب لا حلوف لا ديب لا حتى واحد ما يزعم عليه. هذا انا باش كندير الرحلة ديالي كنمشي بوحدي، فهمتوا ال plan؟ ابوا شفتوا شي الدراري؟ ابوا لا يا ليلى. ولا ولا برودة هنا غالدراري، ولا المغرب الدراري. غسلوا السنينات، كيعجبني شي كولغات. هي في الفسيخ تجي ساهلة، فهمت؟ نتوما الدراري دابا ظلام الحال، ولبست حيت جاني البرد، حيت هاد البلاصة هادي راه المرتفعات كيكون فيها البرد. وصلنا وجانا، دابا غادي نزيدو بحالنا الدراري هادشي اللي كاين. نتلاقاو في vlog جديد وفيديو جديد ووجهه جديدة، وكنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم هاد الفيديو. شفتو الظلام دابا، الرؤية ما غتكونش كتبان لكم مزيان. باقية لي حاجة، غادي نطفي النار. هادي راه صعيبة غا الدراري ملي تساليو. راه دابا الناس شافوني هنايا، الا وقع شي حاجة وتحرقت الغابة راه فلان المغامر كان هنا ليدا. غادي نطفيها بالعافية باش كنخليو بلاصتنا نقية، فهمتي؟ حنا فين ما مشينا نخليو بلاصتنا نقية. حنا طفينا هاد الدراري، ياك ماكس؟ طفينا العافية ديالنا وغنزيد عليها التراب، واخا هكاك ما غنتيقش، غنزيد عليها التراب، نغلق داكشي بالتراب باش كنبقى هاني، فهمتي؟ هادشي اللي كاين الدراري. وهنا كان ال vlog ديالنا هو هذا اليوم، جينا لهاد البلاصة هادي، الشمس غربات وانا باقي في زغرة. ماكس ال matériel ديالنا جمعناه. ايوا هادشي اللي كاين الدراري، نتلاقاو في فيديو جديد.